شفتوا البوكسر بتاع زين؟ بصي شفت البوكسر زينو؟ رايح الفرح ليه اصلا؟ عيال مين بقى؟ كلهم مين كله؟ كلهم طب ما انا وبابا قاعدين، انت هتروح مع مين؟ ما تلبسي يا زين عشان انت مش هتروح. والله ما هتروح. ما فكرش من دماغي. بص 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 بص. عبيط. يعني انت هتروح لوحدك وسايبني انا وبابا؟ طب مش انا تعبانه وانت تعبان؟ ابوكي جوزي قاعده مع جوزي؟ انت قاعده مع جوز. طب ما انا عايزاك انت عشان انت حبيبي. جوزك انا بحبك انت اكتر. هو جايبك ليه؟ جايبني ليه؟ هو طب متجوزك ليه هو يعني؟ طب وانا كنت مخلفاك ليه؟ هو جايبك ليه؟ وانا كنت مخلفاك عشان لما انا كنت تعبانه تسيبني وتمشي؟ ده نصيبك كده بقى. زي ما تكملش لبسي يا زين عشان انت مش هتروح الفرح. نو. طب ماشي.